شباب، بنات، فهمونا ايش قاعد يصير بين زينب صباح ونارو؟ شكو؟ ايش يصير؟ شنو الموضوع؟ ليش هالعركة؟ شفت اني انه مقطع بسبب الحكم، بس انه انا شو اللي قاعد اشوفه انه اكو سبب اقوى من هذا، حتى نارو تكره زينب. شنو السالفة؟ احد يقدر يفهمنا؟ المقطع اللي بيه هي نارو طلع لسانها، تمام، تسوي حركات فدمورية، يعني هيك شيء. خلينا نسمع الرد مالت نارو على زينب صباح. كرامتك وين؟ يوم تقولين الشخص لا تصعد وياها ازعل وابلكك، كرامتك وين؟ كرامتك وين؟ ادورها بالقاع المها؟ قسما بالله امسح بيك التيك توك ادبسز على الكلام اللي قلتيه، على الكلام اللي قلتيه علي. وهذاك التيس اللي مدخل نفسه، لك انت شواربك على مرة، المرة احسن منك، شكو مدخل سوالفك بين رجولتك بالنسوان؟ ما تستحي؟